السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا سنواصل مع الجزء الخامس لتصحيح الفرض الهام. فتوقفنا عند تمرين 3. إذا فالتمرين 3 يقول أننا نعتبر الدالة التالية، فهي معرفة بالشكل التالي: إكسبونونسيال دو إكس جذر مربع 1 ناقص الإكسبونونسيال ديال 2 إكس، هذا عندما يكون إكس أصغر أو يساوي صفر. وعلى يمين صفر معرفة كالتالي: جذر إكس مضروب في إلين دو إكس، لوغاريتم نيبيريان ديال إكس، هذا إذا كان الإكس أكبر قطعا من صفر. المطلوب في السؤال الأول هو أن نبين أن إف متصلة في صفر. إذا ما علينا إلا أن نحسب النهاية على اليسار والنهاية على اليمين في صفر، ونرى هل هما متساويان مع الصورة ديال صفر، إف دو صفر. إذا أولا نحسب إف دو صفر. إف دو صفر تساوي، إذا البعض يتساءل أين سنحسب إف دو صفر؟ من خلال الملاحظة لاحظوا هنا أو يساوي، معنى أن صورة صفر توجد بهذه الدالة. إذا إف دو صفر هي الإكسبونونسيال ديال صفر في 1 ناقص الإكسبونونسيال ديال صفر. إذا نحسبها في هذه الدالة هذه لأنها معرفة على يسار صفر، أو يساوي يعني الصورة ديال صفر راه كاينة هنا. الإكسبونونسيال ديال صفر هو 1، إذا 1 ناقص 1 هي صفر، صفر في 1 هي صفر. إذا هذه الصورة ديال الآن نحسب النهاية على يسار صفر. لا ليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس إلى صفر على اليسار. بطبيعة الحال وقت ما تعطتنا شي نهاية في شي عدد، أول حاجة كنديروها هي كنعوضوا العدد في الدالة المخصصة لهذاك العدد. إذا بالنسبة لنا على يسار صفر خصنا نعوضوا صفر في هنايا. إذا غتعطينا الإكسبونونسيال ديال صفر في 1 ناقص الإكسبونونسيال ديال صفر اللي هي صفر. إذا فقط إعادة لهذا الشيء درنا، ولكن دائما نعوض العدد. أي مرة تعطيك عوض في العدد. لقيتي الشكل محدد مزيان، ما لقيتي شكل غير محدد، هنا كتحاول دير بعض التقنيات للتغلب على الشكل غير المحدد، غنشوفهم من بعد إلى تحت الفرصة. هذا يساوي اف دو صفر. الآن نرى النهاية على اليمين. لا ليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس إلى صفر زائد ستساوي. إذا الآن سنعوض في الدالة الثانية اللي هي معرفة على يمين صفر، ستعطينا صفر مضروب في ناقص ما لا نهاية، لأن اللوغاريتم عندما يؤول إكس إلى صفر زائد فالإلين يؤول إلى ناقص ما لا نهاية، وهذا شكل غير محدد، شكل غير محدد. C'est une forme indéterminée. إذا سنحاول الآن التغلب على هذا الشكل غير محدد بالطريقة التالية. إذا لدينا لا ليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس إلى صفر زائد تساوي لا ليميت ديال جذر اكس الين دو اكس عندما يؤول اكس إلى صفر زائد. سأذكركم بعض الخصائص التي يجب نوظفها في حل هذا التمرين. الخاصية الأولى اللي غنذكركم بها هي كالتالي: كتعرفوا بلي أن جذر إكس الكل أس 2 فهو يساوي إكس. إذا يمكن تعويض إكس بجذر إكس أس 2. الخاصية الثانية معروفة على اللوغاريتمات هي أن اللوغاريتم ديال أي عدد أ أس ألفا مثلا، أ أس ألفا، معلوم أن هذاك يساوي ألفا في إلين ديال داك العدد أ. كنزلو الأس لهنا وكتعطينا إلين دو أ. إذا إلا طبقنا هذه جوج خصائص ودمجناهم في هذه، معنى أن إلا عندي اللوغاريتم ديال جذر إكس أس 2 نقدر نقول كيساوي هو جوج إلين ديال جذر إكس. إذا هاد الخصائص هادو عقلوا عليهم هما اللي غادي نطبقو دابا في هذا التمرين. إذا نواصل. يساوي لا ليميت ديال جذر إكس إلين، ألوغ إكس ديالي غنحاول نعوضو بإكس جذر إكس أس 2. هداك الشيء اللي قلت لكم ديك الساعة، جذر إكس أس 2 حيت هي إكس، ما درت والو غير إكس عوضتو بجذر إكس الكل أس 2.
عندما يؤول إكس إلى صفر زائد الشيء الذي سيساوي لا ليميت. غنطبق تاني القاعدة ديال اللوغاريتم، غنهبط الأس لهنا غتعطينا جوج جذر إكس إلين ديال جذر إكس عندما يؤول إكس إلى صفر زائد. إذا يمكن الآن أن نضع تغيير المتغير، نضع جرونت إكس اللي هي جذر بتيت إكس. المآلات الآن عندما يؤول بتيت إكس، إلا مشى هاد بتيت إكس لصفر زائد، هاد جرونت إكس حتى هو غيمشي لصفر زائد، حيت جذر المربع ديال صفر زائد هو صفر زائد. هذا يكافئ أن جرونت إكس سيؤول إلى صفر زائد كذلك. إذا بتعويض الآن في تغيير المتغير ستعطينا النهاية لا ليميت تساوي لا ليميت ديال جوج جرونت إكس إلين دو جرونت إكس عندما يؤول جرونت إكس إلى صفر زائد، وهذا يساوي الصفر، لأن معلوم أن الليميت ديال جرونت إكس إلين دو جرونت إكس عندما يؤول إكس إلى صفر زائد فهذاك يساوي صفر. ما عندكم في الدرس بالضبط راه كتساوي صفر ناقص، ولكن هذا ماشي الموضوع ديالنا. إذا النهاية كذلك على اليمين فهي تساوي إذا لا ليميت ديال اف دو إكس عندما يؤول إكس إلى صفر زائد فهي تساوي الصفر، يعني أيضا تساوي الصورة ديال صفر، وهذا دليل على أن الدالة متصلة في صفر. إذا الدالة اف متصلة في صفر. السؤال الثاني يقول لك ادرس قابلية الاشتقاق. ادرس قابلية الاشتقاق اف في صفر ثم أول النتيجة. سندرس قابلية الاشتقاق. إذا تعرفون أنه لدراسة قابلية الاشتقاق سندرس قابلية الاشتقاق على اليمين وقابلية الاشتقاق على اليسار ونرى ماذا سنجد. إذا كتذكير لكم سأذكركم بكيف نجد قابلية الاشتقاق. لا ليميت كنحسبوا النهاية ديال الدالة اف دو اكس عندما يؤول اكس الى اكس زيرو، بعد هذيك النقطة اللي كنشوفوا فيها الاشتقاق هي هذه، كنديروا اف دو اكس ناقص الصورة ديال داك العدد اف دو اكس زيرو الكل مقسوم على اكس ناقص اكس زيرو. في حالة ما خرج لنا واحد العدد، إذا عندنا جوج المآلات، إما يخرج لك عدد ينتمي إلى ار أو يخرج لنا لا نهاية. في الحالتين، في الحالة الأولى قابلة للاشتقاق، في الحالة الثانية فهي غير قابلة للاشتقاق. بطبيعة الحال غنغيرو هنا على اليمين وعلى اليسار، هذا الشيء غنشوفوه مع الدالة ديالنا. إذا الآن قابلية الاشتقاق في صفر. إذا نبدأ باليسار، نرجو هل هي قابلة للاشتقاق على يسار صفر. سنحسب النهاية لا ليميت عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص ديال اف دو إكس ناقص اف دو صفر على إكس ناقص صفر. هذا الشيء غيساوي لا ليميت ديال، إذا الدالة ديالتنا على اليسار هي هذه، على يسار صفر غنخدمو بهذه ليكسبونونسيال ديال إكس في واحد ناقص ليكسبونونسيال ديال اثنان إكس الكل على إكس عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص. علاش؟ لأن إكس ناقص صفر هو إكس، اف دو صفر هي صفر عشناها، إذا بقات لي النهاية على هذا الشكل. عندما أعوض سأحصل على في الأعلى صفر على صفر، وهو شكل غير محدد، شكل غير محدد. C'est une forme indéterminée. الآن سنضع هذا جانبا، سنحاول أن نجد بعض التقنيات للتغلب على هذا الشكل غير محدد، ولهذا الغرض سأذكركم أيضا ببعض الخصائص المهمة لكي تعرفوا ماذا سأفعل. لاحظوا معي، نعلم أن هذه معلومة في الرياضيات، أنه إذا كان إكس سالب، مهما يكن إكس سالب، فإن جذر مربع ديال إكس أس 2، لاحظوا الأس أين يوجد؟ داخل جذر مربع، فهذا معلوم أنه يساوي القيمة المطلقة لإكس، وبما أن إكس سالب فهذا يساوي ناقص
إكس. إذا هذه خاصية سأستخدمها، سأوظفها لكي أجد النهاية المطلوبة، لكي أتغلب على الشكل غير المحدد. وهناك أيضا خاصية أخرى يجب تذكرها، هي النهايات اللي عندكم في الدرس. نعلم أن النهاية ديال الإكسبونونسيال ديال إكس ينتمي إلى R نجمة، بحيث أن هذا عدد حقيقي، شرط أن يكون غير منعدم. ناقص واحد على إكس عندما يؤول إكس إلى الصفر، فهذه النهاية كتساوي هذاك العدد اللي هنايا. إذا هاد الخاصيتين سأوظفهما لإيجاد النهاية. حاولوا تذكروهم، إذا كان ممكن توقفوا الفيديو وتلقاها بوحدكم هذا سيكون أفضل. إذا لاحظوا ماذا سأفعل. هذا يساوي ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس. غنزل هاد ليكسبونونسيال عند البسط هنا عند السطر، وغنخلي العددين هنايا مضروب في جذر مربع ديال ليكسبونونسيال ديال 2 إكس على عندنا هنا إكس. فقط هذا الإجراء درتو أنا هو نزلت ليكسبونونسيال عند السطر هنايا باش يبقى لي هاد العبارة هاد الكسر هذا غنشتغل عليه. تساوي هذا عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص، تساوي لا ليميت عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص. لاحظوا ماذا سأفعل. سأضيف ناقص هنا وناقص هنا كأنني لم أفعل شيئا. ناقص الإكسبونونسيال دو إكس مضروبة في واحد ناقص إكسبونونسيال دو إكس على ناقص إكس. أضفت هنا ناقص وهنا ناقص. لا ليميت الآن عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص ديال ناقص الإكسبونونسيال دو إكس. قلت كما ذكرتكم بالمفهوم أن ناقص إكس ممكن أن أحوله إلى قيمة مطلقة لإكس. واحد ناقص الإكسبونونسيال ديال 2 إكس على القيمة المطلقة لإكس، لأن القيمة المطلقة لإكس عندما يكون إكس سالب هي ناقص إكس. يساوي النهاية ديال ناقص الإكسبونونسيال ديال إكس مضروبة في جذر واحد ناقص الإكسبونونسيال ديال 2 إكس، والقيمة المطلقة لإكس كما قلت هي جذر مربع ديال إكس أس 2. الآن يمكن إدخال هذين العددين في نفس الجذر، لأن جذر على جذر ب هو جذر على ب، كلكم يعرف هذا. تساوي لا ليميت ديال ناقص الإكسبونونسيال دو إكس عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص ديال جذر كبير، جذر ديال واحد ناقص الإكسبونونسيال ديال 2 إكس على إكس أس 2 الكل داخل الجذر. لاحظوا ماذا سأفعل الآن حتى أجد الصيغة الموجودة في النهاية في الدرس. خص يكون هذا الإكسبونونسيال ديال 2 إكس خص يكون هو اللي سابق على واحد، إذا خصني نعمل بناقص. إذا غنقول هنايا ناقص الإكسبونونسيال دو إكس جذر مربع ديال ناقص الإكسبونونسيال ديال 2 إكس ناقص واحد، حتى تتضح لكم أن عندنا ديك الصيغة اللي كنقلبوا عليها على إكس أس 2. الآن الصيغة التي قلت في الدرس هي هذه. خصنا نجيو في هذه النهاية هذه الإكسبونونسيال ديال عدد في إكس ناقص واحد على إكس، ولكن عندي مشكل هنايا. أنا عندي هنايا إكس أس 2. إذا نقدر نفرقها، غنقول تساوي لا ليميت عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص ديال ناقص الإكسبونونسيال دو إكس جذر مربع ديال ناقص واحد على إكس مضروبة في الإكسبونونسيال ديال 2 إكس ناقص واحد على إكس، لأن إكس في إكس يعطيني إكس أس 2. إذا الآن اتضحت النهاية. سنعوض فقط. ستعطينا ناقص الإكسبونونسيال ديال صفر ناقص واحد على صفر ناقص. كتعرفوا أن واحد على صفر ناقص هي ناقص ما لا نهاية، مع الناقص غتولي زائد ما لا نهاية، مضروبة في هذه النهاية معروفة إكس كتعطيني 2. الكل يساوي زائد ما لا نهاية في 2 هي زائد ما لا نهاية، الجذر ديال زائد ما لا نهاية هو جذر زائد ما لا نهاية، مضروبة في ناقص واحد لأن إكسبونونسيال ديال صفر ناقص واحد. ناقص واحد في زائد ما لا نهاية هي ناقص ما لا نهاية. إذا يتضح لنا أن إف غير قابلة للاشتقاق. إذا إف غير قابلة للاشتقاق في صفر على اليسار. التأويل الهندسي، فالمنحنى في هذه الحالة يقبل نصف مماس عمودي
نصف مماس عمودي في النقطة 0 0، لأن الصورة ديال 0 هي 0. إذا يكون عندنا واحد نصف مماس عمودي في هذا الاتجاه ناقص ما لا نهاية. إذا الآن سنرى قابلية الاشتقاق ديال الدالة على يمين 0. سنقوم بنفس الخطوات. سنحسب النهاية لا ليميت ديال اف دو اكس ناقص اف دو 0 على اكس ناقص 0، هذا عندما يؤول اكس إلى 0 زائد. إذا الآن سنشتغل بالدالة الأخرى اللي هي معرفة على اليمين بهذا الشكل، جذر اكس ln دو اكس. إذا هذا يساوي لا ليميت ديال جذر اكس ln دو اكس على اكس عندما يؤول اكس إلى 0 زائد. بالتعويض ستعطينا هنا 0 على 0، إذا شكل غير محدد، فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. إذا الآن سأقوم بتقنية أخرى، لاحظوا معي ماذا سأفعل. تساوي لا ليميت ديال جذر اكس على اكس مضروبة في ln دو اكس. نزلت هذا ln على السطر وخليت الكسر بوحدو ديال جذر اكس على اكس عندما يؤول اكس إلى 0 زائد. سأتخلص من هذا الجذر، لأن عندما أعوض 0 ستعطيني 0 على 0. لكي أتخلص منه سأضرب هنا في جذر مربع وهنا في جذر مربع، ستعطيني إكس يختزل مع إكس. إذا سأذكركم بها هنا. لاحظوا معي جذر إكس على إكس تساوي جذر إكس في جذر إكس على إكس في جذر إكس. ضربته في جذر إكس وقسمت عليه. في البسط تعطينا إكس على إكس جذر إكس، الكل سيساوي 1 على جذر إكس بعد اختزال إكس. إذا هذا بالضبط ما سأفعله. إذا تساوي لا ليميت ديال 1 على جذر إكس مضروبة في ln دو إكس عندما يؤول إكس إلى 0 زائد. ستعطينا بعد التعويض 1 على 0 زائد هي زائد ما لا نهاية، مضروبة في ln ديال 0 زائد هي ناقص ما لا نهاية. ومعلوم أن زائد ما لا نهاية مضروب في الناقص ما لا نهاية كتساوي ناقص ما لا نهاية. بعض التلامذة كيعتبروا هذا الشكل غير محدد، هو العكس. راه هو إلا كان زائد اللي كيكون بشكل غير محدد، أما إلا كان الضرب فمزيانة ما كيكونش الشكل غير محدد. فخذ أي عدد كبير مليار ضربه في ناقص مليار راه غيخرج لك ناقص 10 أس 18. الشيء غيكون ديما سالب. إذا لاحظت بأن النهاية أيضا غير منتهية، وهذا دليل على أن اف غير قابلة للاشتقاق في 0 على اليمين، في 0 على اليمين. يعني أن السي اف أيضا يقبل نصف مماس عمودي في نقطة 0 0. إذن هكذا نكون قد أنهينا السؤال الثاني. سنترك بقية الأسئلة إلى الجزء السادس إن شاء الله، لكي ندرس الفروع اللانهائية ونضع جدول تغيرات وننشئ المنحنى إن شاء الله. إذا ما تنسوش أيضا تابونا في لاشين ديالنا لإعادة التحق بنا. ممكن أيضا تتابعونا على الموقع ديالنا www.wahrurspace.com أو الصفحة ديال الفيسبوك وهرور رشيد، أو صفحة فضاء الرياضيات في الفيسبوك، فهي أيضا نضع فيها كل ما نسجله في دروس الرياضيات. إلى ذلكم الحين ها هو الأستاذ رشيد يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.